شوف، قبل ما نبداو الفيديو تاعنا هذا، ما تنساش ديرنا غير abonner وديرنا اعاده النشر للفيديو وخلينا commentaire، ورانا بدينا يطلع ال compte تاعنا، لحقونا غير 20K. اليوم جبنا هذا العصير تاع شركة ديليس. شركة ديليس هي أشهر شركة ألبان وعصائر في تونس، ومنتجات تاعها تخرج حتى لأوروبا. هذا اليوم شريناه يدير ب8000. كي تسمع تاع 8000 تقول بلي السعر تاعو غالي. هو عندنا في الجزائر هذا يدير 2500. نجربو ونشوفو. بالنسبة للبنة تاعو، بنة ما شاء الله. قال لك معقم بال EHT، مانيش فاهم وش هي هذه معقم بال EHT. المهم بالنسبة للبنة ما شاء الله، يعني ما تحسش انك تشرب في ماء منكه، تحس راك تشرب في عصير، ما نقولوش عصير طبيعي ولكن احسن من الماء والنكهة. وما تنساوش خليونا abonner وخليونا commentaire.